السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين قناة مزارع المغرب الأوفياء. احنا كنتواجدوا حاليا واحد المنطقة الحدودية بين المغرب والجزائر، بالضبط النواحي ديال أحفير، الجهة الشرقية، خارج على مدينة وجدة تقريبا بواحد 25 كيلومتر، خارج طريق السعيدية مدينة أحفير. هادو أقفاص ديال الأرانب، يلاه لقيتونا كنمونطيوهم، جبناهم pièces détachées الطوموبيل. كاين أقفاص السمان وكاين أقفاص الأرانب، يلا حنا في المونتاج ديالهم. كاع مازال كنمونطيهم. هادو كاينين 6 ديال الأقفاص، واحد راه لداخل وصلنا حنا خدامين فيهم كنمونطي. صور اخاي عبدي، هادو مازال نجيبو لهم الوكالات ديالهم ونجيب. خليك اجي عبدي زيد معايا. تقريبا واحد ديبلاسينا واحد 470 كيلومتر هكاك من لاتيولي حتى لهاد المنطقة هادي. كما كتلاحظوا مازال يلاه عاد وصلنا كنمونطيو. هما الأقفاص ديال السمان راه جينا وجبنا داكشي محلولين pièces، انا ان شاء الله عاد نمونطيو فيهم. ما صورنا لكمش الطريق بالليل وال charge وداكشي، حيت كنا جينا بالليل شوية ما كانش كدير تصور وهذا، ولكن حنا غادي ان شاء الله. اجي لعندي زيد زيد، ها هما كنمونطيوهم، فاش غنكملوهم غنصوروهم لكم ونشاركوهم معكم. دائما الوضع العاجلة، دائما البواطة العاجبة ديالنا اللي كتجي كتحل وتسد وكتجي تركب هنايا. هنا هذه البواطة العاجبة، نجيبو الوكالة. هذه الوكالة ديالنا. ما قدرناش اننا نصوروا لكم هادشي بالليل، حيت ديبلاسينا بالليل، قلعنا من الكناس بالليل، ايوا مع الوحدة د الليل، يلاه جايين بشوية بشوية بتقول الشهر ووصلنا ارتاحينا شوية، بدينا كنمونطيو، عاد بدنا نديرو لكم فيديو. وديما كيما كاين الصح voilà، هذا قليله والله الا قليله. صافي الله يدير الخير. بالنسبة للقفوزه ديال السمانه كنخدمو بالسلك ديال مصر، ديال ال diamètre ديالو هو 2.90، ماشي 2.60 اولا 2.70، 2.90. قبط ال pied coulisse وعبرو، ولا الا عندك ال barmère ممكن تعبرو حتى بال barmère، فهو راه 2.90، 2.90. الطوره باش كنخدمو القفوزه ديال السمان فهي راه ديال ال quatre، ولا galvanisée ديال ال quatre، ماشي ديال ال trois، ديال ال quatre. وال type باش كنخدموهم هو ديال 30 على 20 على واحد ال indice، ماشي ال moyenne. حيت راه بزاف ديال الناس تيقول لك لقيت القفز بقل داك الثمن اللي كطلب، الا لقيتيه سير قضي الغرض بلا ما تردد، كلها والله يسهل عليك. حتى نحاول نحفظ الاثمنه لل client باش ما نبقاوش نعاودو هذا. وهز القفاز وشوف الخدمة، صور لهم ال base ديال السمان. انا نصور لكم ال base وتشوف القطر ما بين. هذا المسافة ما بين القطيب والقطيب كي دايرة، وال base كي داير، والخدمة كي دايرة، والسيدير كي داير، حيت راه كاين الفرق. كاين بزاف د الاخوان كيصنعوا الاقفاص، وكل واحد الله يسهل عليه والرزاق هو الله. ولكن راه كاين، حاول انت كدير المقارنة بين الخدمة والخدمة وراه غيبان لك la différence. انا ما غاديش نقول حنا الاحسن في السوق، ما غنزكيوش نفوسنا، ولكن حنا كنجتهدوا، كنحاولوا نديروا المستحيل باش نرضيو ال client. هادشي اللي كاين. اما باش نقول لك انا خدمتي هي ال top ولا احسن خدمه، هذا كيتسمى راه الغرور. ولكن كنحاولوا اننا نكونوا احسن ديما ان شاء الله. لاحظ معايا، هذه هي الشبكة ديالنا، هذا هو ال base ديالنا. قرب معايا، قرب، شوف 70 كي داير وشوف. انت قرب، عندك 88 قطيب كنديروها في 90 سنتيم، عندنا 90 كنديرو فيها 88 قطيب. وكما قلنا ال diamètre ديال القطيب هي 92، وال soudure راه باين، والخدمة راه باينه، وكلشي راه باين. هادشي اللي كاين. عاد خليك معايا، ان شاء الله. حنا كما كنتواجدوا في الجهة الشرقيه، الله عاد المنطق ما صورنا لكمش داكشي في ال départ. هذا الطريق جينا الليل، كاميرا في ال charge، راك عارف شي شوية ديال السكرة. كاينه طريق وكاينه الحرارة ما شاء الله، 42 درجه في مدينة وجده النواحي. كاين شي شوية الغربي ولكن سخون الشالين، بحال عندك شي مكسر. وأنا مع ذلك الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. l'agrafe خاصنا نخدمو ب l'agrafe. هادي بالنسبة l'agrafe خاص راه معروفة، هادي ديال الشينوا كنخدمو بها السمان، السمان ما فيهش كنخدمو بهاد l'agrafe ديال الشينوا. القنيه لا، القنيه كنخدمو ب Rapido، Rapido ديال السويد، ها هي راه معروفة هادي Rapido. ها هي، المهم حنا كنحاولوا نبينو لل client. هادي عاوتاني Rapido، هادي كبيرة Rapido كنخدموها حيت كنخدمو بالسلك ديال 18، كنخدمو بهادي، هاهي Rapido. وحتى الخدمة راه باينة والسلعه باينة. هادشي كامل كنحاولوا نشرحوه باش ما يجيش شي واحد من بعد وعاود يدير لنا الاستنطاق وبدا يسول وهادي وهادي وهادي. كلشي كنحطوه له في الفيديو باش كيجي مريقل. الا غرضو يخدم مرحبا به، كان غير باش يدير لنا الاستنطاق وانه يضيع لنا الوقت، فالوقت والله ما خير الخبر بالله حتى لولادنا. هادشي اللي كاين، راه ماشي زعما تنحاولوا نهضروا معكم بعفويه باش يكون داكشي واضح. اللهم يسر، قطع الله يدير الخير.